لينا حنايا نصب علينا الاخوان، 20000 درهم مشات لينا، الله يعوضنا. خويا سعيد مالك اخويا سعيد؟ شفت طالع عليك الدم. اخويا مالي؟ ديك الورقة فيها شي حاجة ماشي هي هذيك ولا؟ دارت بيا محمد اخويا. ويلي اخويا سعيد دارت بيا. شنو هو هذا؟ شيك. هاني نشوف شحال فيه. شحال فيه؟ السلام اخويا. فيه 20000 درهم. هذا شيك الاخوان نصب عليه واحد الاخ الله يسمح ليه، دا ليا 20000 درهم. رجع لك. رجع. هذا راه كنعرفو كيعرفنا الاخوان، دا ليا 20000 درهم. الاخوان انا ماشي جيت دابا باش نقول لكم مشات ليا 20000 درهم، مشات ربي يعوضنا. ولكن النصيحة، النصيحة للدراري بحالنا اللي كيبيعوا كيشريوا الاخوان، الدراري اللي كيبيعوا كيشريوا ماشي غير في هادشي ديال التليفونات ولا اي domaine كما كان الاخوان، اي domaine كما كان. معاملة ديال الشيكات، الشيكات تفاداوهم الاخوان، حيت حنا راه غير راه كتسمى غير بحال الا خدام. هذا راه 2022 الاخوان اللي فيه. دابا هذا السيد هذا مال اخويا سعيد؟ هذا خويا جا عندي، خدا عندي تليفون، خدا عندي تليفون، عطاني الشيك، دفعته رجع، دفعته عاوتاني رجع. عيطت ليه، كنعرفو، عيطت ليه شي جوج مرات ولا ثلاثة، عيطت ليه، عيطت ليا الوالدة ديالو قالت لها غير صبر علينا راه غاد واحد الدار هكا هكا. المهم انايا ما بغيت لا ندفعو لا المحامي لا والو، فهمتي؟ صافي خلي ربي يعوضنا وحتى والله يخلصو. الله كيخلص. راه هو الا كان كيشوف هذا الفيديو خويا الله يسهل عليك، الا بغيتي تجيب لي ديك 20000 درهم جيبها لينا، راه والله تواقفين عليها ديال بصح. وكاين واحد الدراري اللي كيبيعوا كيشريو، شي نصيحة، شي نصيحة بعدا الدراري اللي كيبيعوا كيشريو الاخوان، مابقاش تبان لك 300 درهم في البياسه، 500 درهم، ولا كتقول كيجبد لك شي واحد شي كتقول بلاتي. شوف العواقب راه شوف ما بعد البيع. الا عطيتي هاد 14 Pro Max وعطاك الشيك شي واحد اللي ما كيخافش من الله ودا لك رزقك، راه كان هنا. السلام عليكم. كاين شي وحدين عاوتاني اللي كيجيو، الله يهدي الجميع، الله يهديكم الاخوان. كاين اللي كيجي عندك المحل كيقول لك جبد لي اخويا 14 Pro Max ولا 15 Pro Max ولا كيما بغا يكون شي تليفون. هاد التليفونات اغلبية ديال التليفونات الغاليين كيحل، كنعطيه التليفون بحال هكا، قرب عند اخويا محمد، كنعطيه التليفون بحال هكا جديد، كيدير لي الشرح، كتفاهم معاه بعدا، راه كنقول ليه الثمن، كتقول لي 15000 درهم، كيقول لك صافي اخويا، كنقول ليه طق طق، كتحل التليفون، كدير طق كتحلو، يقول لك ولكن تا كتاكتيفيه، كدير فيه la carte، كيدير ال iCloud ديالو، كيسالي، كيصدمك، كيجبد لك واحد الكتاب كتبقى تشوف، هذيك هي الصدمة، كتبقى تشوف. خويا كنت كتبيع وكتشري، طرا لك هذا المشكل هذا، جا عندك شي نصاب حل تليفون ساوي 2 المليون، ماشي مشكل، جبد لك الشيك، جمع داك التليفون اخويا، غير جمعو، قول ليه الله يخلصك، جمع داك التليفون خسر فيه 2000 درهم ولا خسر فيه 1000 درهم ولا خسر فيه 3000 درهم وبيعو، ولا يوقع لك هادشي اللي وقع لينا حنايا، نصب علينا الاخوان، 20000 درهم مشات لينا، الله يعوضنا. هذه هي النصيحة للدراري اللي كيبيعوا كيشريو. الله يخلص الجميع اخويا سعيد. الدراري اللي كيبيعوا كيشريو، جمعوا راسكم شوية، ما بقاش تاخذ الشيك عند شي واحد، راه كاينين نصابه بزاف، راه كاينين نصابه، راه بنادم الا ما كتعرفوش نيت من العائلة ديالك بلا ما تاخذ عند الشيك.